عليكم خواتي العزاز ومرحبا بكم في صفحة حمود اوتو. اليوم رانا en direct من سوق العطاف ولاية عين الدفلى، ويلا نشوفوا بعض اسعار السيارات على بركة الله. L'année 2008، هاي يقول ماشية 293 والصبيغه ما فيهاش، وراهم مساومينو ب 114 والبيع مازال واحد شويه. Lancez les numéros التليفون. 07. 07. 79. 79. 27. 27. 85. 85. 74. 74. الله يحفظك. صبيغه يقول ما فيهاش. Q4 GT Line، l'année 2019، راه يقول zéro صبيغه، فيها raccord في المالا برك، ماشية 132 الف، مساومينو 340. Lancez numéro التليفون الحاج. 657. 0657. 31. 31. 002. 00 02. او raccord هنا في المانا. كليو فراشة، l'année 2010، الموتور تاعها 1.5 dCi، ماشي 300 350، moteur م révisé، راه يقول zéro صبيغه، à part واحد ال raccord هنا في المالا هنا. والبيع شحال قلت؟ شحال مسومينك؟ 190 برا، مشينا في السوق والبيع مازال بعيد شويه. مازال شوية. مازال. بعيدة بزاف. ماهيش بعيدة بزاف راه يقول. وكان l'année 2016، ماشية 335 وعطاولو 235، راه يقول ما فيهاش peinture à part واحد ال raccord شوية في اللال مع ال pare-chocs. الموتور فيها راه يقول قانون، suspension مزيره، البنوات في ربعه ملاح. Lancez les. بيكانتو بوب، l'année 2013، ماشية 253، راه يقول zéro صبيغه. شحال ساوموك الاخ؟ قلتي 200 25. سموه 225، راه يقول zéro صبيغه. Lancez les numéro téléphone. 0561. 05 61. 43. 43. 05. 05. 93. 93. الله يحفظك. صافتي، l'année 2017، zéro صبيغه، فيها افرمه صغيرة هنا برك، راهي ماشية 186 الف وعطاولو 285. Lancez les numéro téléphone اخويا. 07. 07. 94. 94. 27. 27. 91 10. 91 10. السلام عليكم خويا. السلام ورحمة الله. واش سموك في السيمبو خويا؟ هذه un deux. واش فيها صبيغه افروا؟ فيها والو. فيها والو. شحال ماشية؟ 82000. 88000. 82. 88000، الله يبارك. غادي تشوف numéro ك. 07. ايه. 78. ايه. 90. ايه. 89. ايه. 32. هاي الله يحفظك، بارك الله فيك.